السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي وكذلك الأطفال الصغار. مرحبا بكم في قناة تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. إن شاء الله تكونوا في أفضل حال، وهذا الفيديو إن شاء الله سيكون تتمة للفيديو السابق الذي من خلاله سنحاول إن شاء الله نقرأ أول قصة مصغرة بعنوان لو كوفر ماجيك. وكما قلت سابقا إن شاء الله سنستعين بمذكرة أو دفتر باش إن شاء الله نسجلوا فيه الكلمات اللي جاتنا جديدة وما كناش عارفين المعنى ديالها، أننا هذه ناخدوها ونشرحوها وإن شاء الله نعقلوا عليها. وعلى بركة الله نبدأ قراءة القصة. نور اللي هي بطلة ديال القصة. نور est une petite princesse. أميرة صغيرة. princesse هي أميرة. petite هي صغيرة. نور est une petite princesse. Il a 4 ans. 4 ans عندها 4 سنوات. 4 هي 4 ans هي سنة، عندها 4 سنوات. Evie هي تعيش. Evie dans un très beau palais. تعيش في قصر جميل جدا. Le palais هو القصر. beau جميل. très بزاف. تعيش في قصر جميل جدا. plein de couleurs. plein هي مملوء. de couleurs بالألوان، القصر مملوء بالألوان. son père الأب ديالها le roi اللي هو الملك. le roi هو الملك. l'aime beaucoup يحبها كثيرا، كيبغي بنته بزاف. et ordonne كيعطي أوامر، يأمر. ordonne à ses serviteurs. les serviteurs هما الخدم ديالو. les serviteurs هما الخدم، يأمر الخدم ديالو de faire باش يديروا tout ce qu'il veut، باش يديروا أي حاجة بغاتها الأميرة. peindre toutes les fleurs du jardin en bleu، أمراتهم باش يصبغوا. peindre هي يصبغوا toutes les fleurs جميع الأزهار والورود اللي في الحديقة du jardin اللي في حديقة ديال القصر en bleu بالأزرق. هاي وكما نشاهد في الصورة أن الخدم جميع الورود اللي كاينين في الحديقة ديال القصر، ها هو القصر لو بالي. ها هما الخدم لي سيرفيتور. نور لا برانسيس. لو جاردان الحديقة. لي فلور ها هما أمرتهم يصبغوهم بالزرق. ها هما كيصبغوهم بالزرق. وكذلك أمرتهم باش mettre un collier de diamants au cou de son petit chien. وكذلك أمرت الخدم ديالها باش يديروا واحد الكوليي، واحد العقد من الألماس. ديامون هو الألماس. au cou هو العنق. le cou هو العنق. de son petit chien باش يديروا واحد العقد من الألماس في العنق ديال الكلب الصغير ديالها. le petit chien. amener un éléphant dans sa chambre، وجابت واحد الفيل صغير. un éléphant l'éléphant هو الفيل. amener un éléphant dans sa chambre في الغرفة ديالها. ou encore fabrique un moulin en chocolat. وكذلك أمرتهم باش يقادوا لها واحد لو مولان. لو مولان هو الطاحونة. en chocolat بالشوكولاتة. كما كنشوفوا في الصورة لو سيرفيتور الخادم ديالها كيقاد لها لو مولان. ها هو هاد الطاحونة هنايا لو مولان بالشوكولات. لو مولان او شوكولا. نور
est très capricieuse. capricieuse هذه وصفنا بها نور، عطيناها واحد الصفة ديال أنها متقلبة، كتقلب دغيا ونزوية، يعني كتبغي راسها. نور est très capricieuse. يعني كما قلنا كنجيبو واحد الدفتر وكنقادو واحد الجدول بحال هكا، يعني مصطلحات باللغة الفرنسية اللي هادي نترجموهم باللغة العربية. يعني أول حاجة ترجمناها هي لو كوفر. لو كوفر اللي هو الصندوق. ماجيك سحري أو عجيب. كابريسيوز اللي قلنا نزوية ومتقلبة، يعني بحال هكا. وكنبقاو كنعقلو، يعني كنديرو كلمة كما قلنا بالفرنسية الترجمة بالعربية ونعقلو عليهم إن شاء الله، نحاولو نحفظوهم. وقلنا أن نور est aussi très curieuse. curieuse هي فضولية، يعني من غير أنها متقلبة نزوية، هي كذلك من الصفات ديالها أنها curieuse فضولية. ce matin في هذا الصباح، ce matin elle a décidé. décidé هي قررت. la princesse نور قررت elle a décidé de fouiller. fouiller هي تقلب dans le bureau de son père. قررت أنها تقلب في المكتب ديال الأب ديالها. le bureau هو المكتب. de son père dans le sac في الحقيبة ديال الأم ديالها. de sa mère dans toutes les armoires des chambres. les armoires هما الخزانات، يعني أي خزانة في شي غرفة. les chambres هما الغرف، يعني في أي الخزانات ديال الغرف كاملين كتقلب فيهم. et même وكذلك et même dans les poches. les poches هما الجيوب. les poches des serviteurs يعني كتقلب حتى في الجيوبة ديال الخدم. قالك tout le palais est en désordre، يعني ولا القصر كامل tout le palais القصر كله est en désordre. désordre هي ورا غير منظم وغير مرتب. هاي كما كنشاهدوا هنا في الصورة، ها هي الأميرة، يعني جميع الخزانات كتحلهم كتقلب فيهم. الساك ديال ماماها وقلباتو، يعني قلباتو. المكتب ديال الأب ديالها حتى من الجيوب ديال الخدم لي سيرفيتور تا همايا، يعني قلباتهم، يعني ردات لو بالي القصر كامل اون ديزوردر، يعني كتشوفوا الروينة أنه غير منظم. قاليك لي بوفر سيرفيتور الخدم المساكين. لي بوفر هما مساكين، حيت بوفر هو مسكين. les pauvres serviteurs doivent tout ranger. ranger هي خاصهم يجمعوا كل شيء. tout ranger après la princesse، خاصهم يجمعوا كل شيء من مورا la princesse. mais ils gardent quand même le sourire، ومع ذلك كيحافظوا على الابتسامة ديالهم. le sourire هي الابتسامة. car لأن aujourd'hui هو اليوم. aujourd'hui هو اليوم. c'est le premier هو اليوم الأول. c'est le premier jour d'école de Nour، يعني أول يوم ديال نور في المدرسة. l'école هي المدرسة. c'est le premier jour d'école de Nour. l'école de Nour المدرسة ديال نور est très belle زوينة بزاف. هاي كما كنشاهدوا في الصورة، يعني المدرسة ديال نور زوينة بزاف. c'est une véritable école de princesse، يعني مدرسة ديال أميرة حقيقية. véritable يعني حقيقية. c'est une véritable école de princesse التي تليق بأميرة. la maîtresse est très gentille. la maîtresse هي المعلمة.
est très gentil. Gentil هي ظريفة. Très gentil يعني ظريفة بزاف. Maintenant, الآن, elle raconte une belle histoire. يعني الآن المعلمة ديال نور كتعاود التلاميذ elle raconte كتعاود ليهم une belle histoire كتعاود ليهم واحد القصة زوينة. histoire هي قصة. mais نور لكن mais هي لكن نور ne veut pas l'écouter ما بغاتش تسمع الأستاذة ديالها. elle préfère fouiller dans les cartables de ses camarades. يعني elle préfère نور كتفضل préfère هي كتفضل fouiller أنها تقلب في les cartables يعني في المحافظ ديال les camarades ديالها ديال الزملاء ديالها في القسم. وكما كنشاهدوا في الصورة ها هي نور كتقلب في لي كارطابل ديال لي كاماراد ديالها ولي كاماراد ديالها كيسمعوا لا ماتريس يعني كتعاود ليهم واحد القصة زوينة اون بيل هيستوار ولكن نور ما بغاتش يعني مشات كتقلب في لي كارطابل ديال لي كاماراد ديالها. نور elle n'est pas permis de toucher aux affaires de tes amis dit la maîtresse. هاد الجملة قالتها لا ماتريس دي لا ماتريس قالت المعلمة. نور elle n'est pas permis de toucher ما عندكش الحق أنك تقيسي de toucher aux affaires يعني الأغراض ديال الأصدقاء ديالك tes amis. باش جاوبتها لا برانسيس نور Je suis la princesse قالت لها أنا الأميرة et tu m'es permis et tu m'es permis وأي حاجة مسموح ليا نديرها et tu m'es permis يعني هذا الجواب ديال نور على الهضرة اللي قالت لها لا ماتريس. باش جاوبتها لا ماتريس يعني عندنا واحد لو ديالوغ لا ماتريس كتهضر ونور كتجاوبها. قالت لها نور هنا la maîtresse جاوبت نور قالت لها non lui répond gentiment la maîtresse قالت لها لا يعني هذا الجواب ديال la maîtresse زعما جاوبتها وكانت جونتي في الجواب ديالها يعني ما غوتتش عليها. هي قالت لها لا ما عندكش الحق. قالت لها tu es la princesse au palais قالت لها انت أميرة في القصر. tu es la princesse au palais ici هنا يعني في المدرسة tu es comme toutes les autres enfants انتي بحالك بحال جميع الأطفال اللي جايين كيقراو. la maîtresse se lève donc نادت المعلمة prend la main de نور شدات في الإيد ديال نور et la fait asseoir avec les autres enfants وجلستها مع باقي الأطفال. نور n'est pas contente نور ما فرحاناش contente هي فرحانة n'est pas غير فرحة n'est pas contente. à la récréation يعني في الساحة ديال المدرسة نور ne joue avec personne نور ما كتلعب مع حتى واحد ne joue avec personne لا أحد. il s'assoit à l'ombre d'un vieil arbre قال لي جلسات تحت الظل ديال واحد الشجرة كبيرة في العمر. l'ombre هو الظل d'un vieil هي نقولوا شرفة arbre يعني شجرة كبيرة في العمر. soudain فجأة un chat perché sur une branche lui demande قالك فجأة حطت واحد القطة يعني جات واحد القطة فوق واحد لا برونش هو الغصن ديال الشجرة وهضرت مع نور lui demande une petite fille pourquoi tu es triste
القطة دابا كتهضر مع نور، قالت ليها: أيتها الفتاة الصغيرة، لماذا أنت حزينة؟ تريست، هي حزينة. جاوبتها لا برانسيس نور، قالت ليها: باسكو جو نيم با ليكول، قالت ليها أنا ما كنبغيش المدرسة. جاوبتها دابا القطيطة، جاوبت نور، قالت ليها: ليكول سي تري سامبا، قالت ليها بلي المدرسة أنها زوينة بزاف. تو سي، قالت ليها: واش كتعرفي بلي المدرسة زوينة بزاف؟ on se fait des amis، قالت ليها كنديرو فيها أصدقاء. on se fait des amis، كنديرو فيها أصدقاء. on prend à peindre، نتعلم. on apprend، on apprend هي نتعلم. à peindre يعني نرسمو، نصبغو. à peindre يعني كنصبغو. à chanter كنغنيو. à danser نرقصو. à lire نقراو. à écrire نكتبو. جاوبتها نور، قالت لها: جي مي سيرفيتور، قالت لها أنا عندي الخدم ديالي pour faire tout ça، باش يديروا كاع هادشي à ma place، يعني بلاصتي. va-t'en، قالت لها بعدي مني. va-t'en يعني نور قالت لديك القطة بعدي مني. bon، جاوبتها دابا القطة، قالت لها: bon mais avant de partir، قالت لها ولكن قبل ما نمشي. avant هي قبل، de partir هي نمشي. قالت لها: avant de partir je vais te dire، بغيت نقول ليك un petit secret، واحد السر صغير. le secret هو السر صغير، petit، un petit secret. قالت لها: dans cet arbre، قالت لها في هاد الشجرة il y a un trou، le trou هو الثقب. قالت لها في هاد الشجرة كاين واحد الثقب، حيت كما قلنا في الاول ان نور كانت جالسه تحت واحد الظل ديال واحد الشجره كبيره في العمر. دونك هاد الشجره قالت لها القطه باللي فيها واحد الثقب. او tu trouveras un coffre، اللي فيها هادي تلقاي واحد الصندوق. sur le coffre يعني في هذاك الصندوق il y a une formule magique، قالت لها في داك الصندوق غادي تلقاي واحد لا فورمول، يعني واحد الصيغه سحريه ماجيك. لي لا فورمول، قالت لها قراي هاد الصيغه السحريه لي هي قراي. لا فورمول et le coffre s'ouvrira، وهاد الصندوق هيتحل. s'ouvrira. ها هي وكيف ما كنشوفوا في الصوره كما قلنا كانت واحد القطه فوق واحد الغصن ديال واحد الشجره، وها هو لو ترو يعني الثقب اللي كاين في الشجره، وها لا برانسيس والقطه كيهضروا. لو شا ا ديسبارو يعني من مورا ما قالت هاد الهضره لنور لا برانسيس اختفت. ا ديسبارو. نور se lève et trouve un coffre qui brille dans le trou de l'arbre. قالت لك نور ناضت se lève et trouve وجدت un coffre صندوق qui brille اللي كيلمع dans le trou de l'arbre في الثقب ديال الشجرة. ها هو يعني نور بان لي هذاك الصندوق في الثقب ديال الشجره يعني يلمع كيبغي، وها هي مكتوبه فيه هنايا واحد لا فورمول. une formule magique inscrite sur son couvercle يعني واحد الصيغه سحريه مكتوبه sur son couvercle. couvercle هو الغطاء ديال الصندوق كما وريتكم. mais Nour ne sait pas lire، ولكن نور ما كتعرفش تقرا. ne sait pas lire. il ne veut pas demander l'aide de ses serviteurs، وما بغاتش تطلب. il ne veut pas demander. demander هي تطلب، ما بغاتش تطلب l'aide. l'aide هي المساعدة ديال الخدم ديالها de ses serviteurs. elle veut garder le secret، بغات تحتفظ garder
لو سكري السر، بغات تحتفظ بهذا السر. alors quand la cloche sonne ملي الجرس رن، لا كلوش هي الجرس رن sonne نور retourne en classe، نور رجعت للقسم pour écouter la maîtresse باش تسمع لا maîtresse ديالها. un jour وفي واحد اليوم elle saura lire et ouvrira le coffre magique. واحد النهار انها هادي تقدر هادي تعلم تقرا وتقدر تفتح هاد الصندوق السحري او الصندوق العجيب. وهكذا كنكونوا وصلنا للنهاية ديال هاد القصة. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، وان شاء الله تكونوا تعلمتوا يعني شي كلمات. وكما قلت لكم حاولوا ما امكن يعني الكلمة اللي بانت لكم ما مفهوماش انكم سجلوها في هاد الجدول اللي كنت وريتكم. يعني بحال هكا انا مثلا كتبت هنا كوفر ماجيك كابريسيوز كوريوز فضوليه، وانتم بقاو هكايا بقاو يعني تبعوا كتبوا كاع الكلمات اللي كانوا بانوا لكم ما مفهومينش، كتبوهم بالفرنسيه وباللغه العربيه وحاولوا ما امكن تحفظوهم. يعني هادي نشوفوا هاد القصه اللي قرينا اليوم يعني فاش ساليناها شحال خدينا منها من كلمه، وهادي نشوفوا شحال هادي نحفظوا. يعني وباذن الله الا جينا كنديروه هكا كل نهار يعني ما شاء الله ما هادي نجي ان شاء الله في نسالي الصيف حتى ما شاء الله يولي عندنا واحد الباجاج كتير بزاف ديال اللغه الفرنسيه. يعني داك الوقت اللي هادي نضيعو مثلا في شي حاجه نشاهدوا شي مسلسل ولا شي فيلم ولا يعني حسن نشوفوا شي حاجه يعني تفيدنا. يعني نحاولوا ما امكن يعني اللغه كما قلت ماشي شي حاجه صعيبه، وان شاء الله يكون هذا الفيديو استفدتوا منه شي حاجه. وشكرا لكم بزاف.